الجزائر لو كان عطاوك ما يعطيو لك والو. الجزائري ينحيو لك، لو كان يصيبوا الجلده ينحيوها لك. و ils sont en train de tout faire pour provoquer الشعب باش يرفد السلاح باش من بعد يجري. بلادك، بلادنا تمد لك حقك، est-ce que تجي l'Europe ولا؟ Ah, jamais de la vie. ما تجيش. سبحان الله العظيم، احنا زدنا algériens، سمعت؟ وانا زدت في un quartier populaire، زدت في بلكور، سمعت؟ وراني نبكي على بلكور وعلى الجزائر، سمعت؟ وكي نسمع باللي الشباب اليوم راهم يهربوا في البوطي، انا نحب نقطع حوايجي. شو يلحقونا، سمعت؟ لو كان جات بلادنا مليحه والحكام تاعنا صلاح يصلحوا ويخدموا البلاد، لو كان ما لحقنا لهاد الساعه. راهم هنايا 5 millions d'Algériens، في les 5 millions d'Algériens نقولوا كاين واحد 800 mille حراقه، سمعت؟ بلا كواغط هنا مساكن، اللي يبات برا يبات برا، اللي يبيع المالبورو يبيع المالبورو، وكاع c'est des diplômés. ما vrai خوتي، c'est vrai. ما صابوش بلاصتهم من تما، سمعت؟ c'est واحد bachelier يبيع في الكاوكاو، تحشم تهضر معاه. وانت à ton avis؟ ونعم. بلاد خاصها باش développa؟ البلاد خاصها d'abord العداله. S'il y a une vraie justice في بلادنا ما يوقعش هذا الشيء، سمعت؟ لو كان تاع l'administration يمشيو قباله، ما يمشوش بالرشوه، سمعت؟ علاش؟ خاطر يتبعوا الحكام ويتبعوا العسكر، سمعت؟ لي يعني على les privilèges تاعهم.